السلام عليكم اخوتي، اهلا وسهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من سلسلة reaction. اول حاجة اخوتي، ديروا like، subscribe، بارطاجيو القناة مع الاصدقاء ديالكم، جميع حسابات مواقع التواصل الاجتماعي في صندوق الوصف، دخلوا تماك ضربوا لكم شي دويره. المهم اخوتي، بلا ما نطول عليكم بزاف في المقدمه، نبداو ال reaction ديالنا. المهم اخوتي، الا سمعتوا الصداع، سمعتوا الطوموبيلات، سمعتوا المواطر، سمعتوا الهضره، سمعتوا بنان 160 2 300، غير الشارع اخوتي، الضجات على الشارع، هادشي اللي عطا الله اخوتي. الله يلعن حبوساته كرهتك يا حلوة. بغيت نعرف اخوتي شنو قال في الاول، هذيك الجملة اللي قالها في الاول شنو هي؟ فهمت غير هذيك الاول ديالها، الله ينعل الحب وساعته، ونايض وكيدفع في الطابله وكيجر في الطابله، وزعما عنده فردي ضربو مع الطابله، زعما راه مراد على مدار، زعما هو DTM غادي كيتمختر زعما. والمشكل اخوتي، كاع الفيديوهات ديالو جداد غير على مراد على مدار والوادي DTM، وكيدير راسو زعما راه كيدوي مع عبد الحي وميماتي. والله الا خوتي حتى امجد المحتوى هو هذا اللي كيدير، هذا امجد المحتوى هو هذا خوتي. الي عبد الحي. شتو اخوتي، شتو؟ قلت لكم ويبان الفيديو، قلت لكم ويبان لي الفيديو. كاع الفيديوهات جداد بحال هكا، زعما راه كيدوي مع عبد الحي وميماتي، هذوك اللي كيكونوا مع مراد على، زعما هو راه مراد على مدار، زعما كيدوي مع عبد الحي زعما على شي مهمه. كيفك؟ شنو؟ احنا ما بنحب المشاكل، ولكن ما في قال لك انا الا دار كسيده غادي تولي مجزر. والله يا خوتي تجا لاصقه، الا دار كسيده غادي تولي مجزرة. ولكن عجيب بعدا، هذيك الكمية ديال الخيزو شنو دير بها؟ كمية الخيزو كثيرة، شنو دير بها؟ مثلا كوفيتي ديال الخيزو غادي تصدروا لاوروبا، وكمية الخيزو كثيرة بزاف، زعما شنو دير بها مثلا؟ شريت ترى انتباه ديالي الكمية ديال الخيزو الكثيرة. والله حتى هاد القضية اخوتي حتى بصح، والله حتى هاد القضية دي حتى بصح. هاد الحلوة هادي سميتها السبرديله، كتشريها une fois كتعض غير عضه وحده نص كامل كطيح في الارض، كتولي فرتيج في الارض، كتضرب غير عضه وحده كتفرتش في الارض. والله حتى بصح اخوتي، هاد السبرديله هادي وقيلا كانت فيها الصغيرة والكبيرة، وقيلا الكبيرة كتبدا درهم والصغيرة وقيلا ب10 ريال، وقيلا على حسب باقي معقل عليه انايا. قال لك هنا المشاكل وهي كتجيني من حيث لا اعلم. شتو اخوتي، شتو خلى السيد مسكين اللي ضربو بيكانا، خلاه مسكين ملي يحب شي يشوف بيكاتو مسكينه واش تهرسات ولا لا. لا هو ما سوقوش هو في السيد واش لاباس عليه، واش تهرس، واش وقعت ليه شي حاجة، لا هو مشى للبيكار يشوفها واش لاباس عليها. لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. وصافي من النوع هذا، والله الا هاد الانواع هادو واش شتو اخوتي داكشي اللي شت؟ واش شتو اخوتي داكشي اللي شت؟ واش شتوه؟ واش شتوه اخوتي؟ شتو؟ واش شتو الشيطان واقف فوق الدروج؟ واش شتوه؟ شتو الشيطان واقف فوق الدروج اخوتي؟ واش شتوه؟ وناري ناري ناري، الفيديو هذا عامر التناقضات، والله الا الفيديو هذا عامر التناقضات وحق الله. والشيطان، الشيطان واقف تماك، واش شتوه اخوتي؟ واش شتوه؟ رجعوا الفيديو باش تاكدوا، رجعوا تقول لي لا جبتي التصويره مشي بلاصة اخرى، رجعوا الفيديو تاكدوا راه كاين شيطان تماك اخوتي واقف فوق الدروج. قال لك هنا كاش مياو. السلام sécurité خويا، نهضروا مع الشاف حنا. هذه ماشي كاش مياو اخوتي، هذه وفاكات، ماشي وفاكاش، وفاكات هذه اخوتي. ولكن كي درتي لها صاحبي تدخلتي المشاش الوفاكاش، نقولوا هذاك على برا كاين برا كان كيتمشى وعجبته بلاصة تماك ومشى وقف تماك، اما هذاك اللي داخل كي درتي تدخلتي لتماك اصاحبي. قال لك واخا يكون مع عمرو ما كلا في حياته كاملة. عادي عادي عادي، بلاص ما يقول مياو مياو مياو، جمع كاع مياوات في مياو وحده مياو. ولكن هاد الفيديو هذا جاني AI، جاني AI، ولكن ما عرفتش علاش، ما عنديش دليل، شاك فيه بانه ذكاء اصطناعي. ايش قد بالعراق نسبة الكهرباء في وزارة الكهرباء بالعراق؟ أنا يمكن أختلف ويا الأستاذ. احنا اليوم نريد نبني. لا، هو الاستاذ رجال مصفط وقاعد ما لا. قايل ولا حاجه. لا، شوف هو تختلفين ويا علي. عفوا. انتم اخوتي، السيد جالس ما عليه ما به، داير بحال هكا كيتسنى النوبتو تا هو باش يشارك في الموضوع، باش يعطي الراي ديالو. السيدة اللي حداه نقزت: انا كنختلف مع السيد هذا. والسيد جالس ما عليه ما به، ساكت. المراة بغات تختلف مع داك السيد هذا حيت هو ساكت. علاش يسكت؟ بغيت نختلف معاه. انا لا، ما يمكنش، لا ما يمكنش اخوتي، هادي تسخفها. لا، ما يمكنش هذا اخوتي. انا ما شافتش هذيك التيرا ديال روبرتو كارلوس ضد بويول. روبرتو كارلوس تيرا بويول، شنو دار؟ جبدها براسو بحال هكا وناضو كيما الماتش عادي، بحال ما طرات حتى شي حاجه. وهذا passe طويل خفيف، سخفاتها. ولكن عاوتاني اخوتي ما نزيدوش فيها، هذه بنت والبنية الجسمانية ديال البنات كتكون ضعيفه. الفرق ما بين العصر والمغرب والدار خاوية ما فيها حد. والله عشان الفيديو هذا خويا، والله حتى بصح عرفتي كطرا لك فاش كترجع من قرايتك ولا من خدمتك، هنا فين كطرا لك وكتنعس هذيك الوقيته ما بين العصر وكتنوض حتى مورا المغرب، عاد كتنوض، عرفتي كتنوض راسك ضارك، عرقان، شحفان، كتنوض كتبغي غير تشرب. هذيك اللحظة كتبغي غير تشرب وكتقلب واش كاين شي واحد في الدار، حيت هذيك اللحظة كتكون الدار خاويه، كيكون واحد الهدوء راه غريب. والله الا واحد الهدوء كيكون غريب في تلك اللحظه، والله العظيم اخوتي. عرفتوا اخوتي، قسما بالله حتى الفيديو هذا بصح، قسما بالله حتى بصح. حنا الدراري ملي كنفيقوا كنبقاو بحال هكا واحد 10 دقائق، 5 دقائق، 10 دقائق، حنا دايرين بحال هكا كنديماريو، العقل ديالنا يديماري. وديك الساعة حنا دايرين بحال هكا كنعرفوا شنو سميتنا، شنو كنيتنا، شحال عمرنا، شنو علاش حنا فايقين، شنو غادي نديرو حنا فايقين. حنا دايرين بحال هكا، قسما بالله حتى الفيديو هذا حتى بصح. حبسونا اخوتي، الله يجعل البركه. وهكا غادي يكون وصلنا لنهاية الفيديو ديالنا. ديروا like، subscribe، بارطاجيو قناة مع الاصدقاء ديالكم. جميع حسابات مواقع التواصل الاجتماعي في صندوق الوصف، دخلوا تما نضرب لكم شي دويره. المهم اخوتي، بلا ما نطول عليكم بزاف، حتى حلقة جاية ان شاء الله. يلا اخوتي، السلام عليكم.